Salut mes chéris, salut mes amours, j'espère que vous allez très bien. Bon اليوم ان شاء الله غادي نديرو الدجاج بالكمون والكبده. بالحق ماشي بحال الدجاج العادي، دونك الطريقه غادي تكون شويه سبيسيال. دونك نيزيتي با تبقاو معايا حتى لافان ديال لا فيديو، كوم سا تعرفوا شنو هو لو سكري ديال هاد الدجاج، وفريمون غادي يعجبكم بزاف. بون في هاد الوصفه غادي نحتاجو بيان سور الدجاج اللي هو مكون رئيسي. دونك غادي نحتاجو، انا خديت هنايا الدجاجه العرب، سا ديبون دي نومبر دي بيرسون اللي كاينين في الدار. دونك تقدروا تاخذوا دجاجه كامله ولا نص على حساب. بالنسبه للقنصه والقلب خاصكم تكونوا مقطعينهم صغار، اما الكبده غادي تخليوها كيف ما هي، تخليوها كامله. دونك انا خديت هنايا جوج ديال الكبدات، نتوما تقدروا ديروا 3 4 على حساب نتوما اللي بغيتو. اي بيان سور الكبده علاش خليتها هكا كامله، تنوريكم في الاخر شنو هو لو سكري، شنو غادي ندير بهاد الكبده. دونك لا سويت ديال لي زانغريديون، بيان سور لي زيبيس. غادي نحتاجو الملحه، معلقه ديال شويه ديال الملحه، المهم الملحه بيان سور كتبقى على حساب الذوق. معلقه ديال الكمون، دامه ديال الزعفران، البزار بيان سور اوسي على حساب الذوق، ومعلقه ديال سكينجبير. تقدروا ديروا حتى التحميره الا بغيتو، انا جيم با. دونك غنحتاجو اوسي جوج ديال البصلات اللي غادي نطحنهم. تقدروا الا ما كانش عندكم باش تطحنوهم تقدروا غير تحكوهم. غادي نحتاجو الربيع، الخل، بيضه، 6 ديال الفصوص ديال الثومه، ومعلقه تقريبا معلقه كبيره ديال السمن. بالنسبه بيان سور الخل، البيضه والربيع هادوك غادي نحتاجوهم حتى الاخر، وغادي نوريكم شنو غادي نديرو بهم بحال الكبده. دونك نبداو بيان سور الطريقه ديال التحضير. نخليو هاد الدجاج ايسي. انايا غادي نطحن البصله. دونك كيف ما قلت لكم غادي نبدا دابايا نقطع البصله. بيان سور فو زيت ليبر، تقدروا ديروها تقدروا تحكوها. انا غادي نقطعها ونطحنها ابري. نقطعها مزيان كما تجيني ساهله فاش نبغي نطحنها. وغنزيد عليها بيان سور لي زيبيس والثومه. دونك غادي نديرو الربيع، وغناخدو عاود الربيع باش نديروه في الاخر. غنزيدو بيان سور لي زيبيس. و6 ديال الفصوص ديال الثومه. دابا غادي نزيد فيه شويه ديال الماء كوم سا يجيني ساهل في الطحين ونكملو. دونك دابا من بعد ما زدت شويه ديال الماء باش يسهل عليا الطحين، غادي نطحنو دابا. دونك اون فوا غنساليه نعاود نرجع معكم. دونك دابا ملي طحنا لاصوص غادي تجي بحال هكا. غادي نزيدها بيان سور على الدجاج، ونزيد عليها السمن ونميلونجيو لو تو. وغادي نجيو نزيدو دابايا السمن ونخلطهم مزيان ونرجع معكم. ملي خوينا عليه لاصوص والسمن غادي نخليوه دابا مرقد تقريبا واحد نص ساعه بيد ما شرب كومسا لي زيبيس مزيان، وعاد باش نرجعوا ونكملوا طريقه التحضير.
بيان سور ملي دابايا خليتهم حتى شربت لي زيبيس ولاصوص مزيان، غادي نشعل عليها. ونسيت قبيله فاش كنت نوريكم لي زانغريديون، نسيت ما وريتكمش الزيت، دونك غادي نزيد نصف كاس ديال الزيت، وغادي نزيدو على هاد الدجاج بيان سور ونشعل عليه حتى يتقلى ونرجع معكم كومسا ما نطولش عليكم لا فيديو. دابا ملي خليته حتى تقلى راكم كيبان لكم لا كولور. قبيله تعاود نسيت الخرط معرق ديزولي، دونك عاد باش زدتو غادي نزيد عليه الماء الكافي ونعاود نسد عليه حتى يطيب لينا ونعاود نرجعو. دونك دابا غادي نزيد عليه الماء. بيان سور غنخليوه نسدو عليه ونخليوه يطيب مزيان ونعاودو نرجعو نكملو لا فيديو. بعد ما طاب لينا الدجاج غتجي هذه هي لاصوص، كيف ما كتشوفوا غتجي مدغمره بزاف فريمون زوينه وبنينه. دونك هذه هي لاصوص. ودابا بالنسبه للدجاج غادي نجيو نوريكم هذيك الطريقه اللي قلت لكم سبيسيال اللي كدار لي. غادي ناخذوا بيان سور الدجاج حيدناه من الطنجره، ودابا غادي نبداو في الطريقه ديال التحضير ديال هاد الكبده. بالنسبه للكبده انايا فاش طابت حكيتها، خليت منها شويه اللي غادي نديرو من الفوق، وهذه غادي نديرو فيه نزيدو عليها بيضه اللي كنا درنا في الاول، وغادي نزيدو لي زيبيس، الملحه، الكمون والربيع، وغادي نزيدو عليها بيان سور الخل غير شويه ونحركوه مزيان. دونك حنا كنحركوا فيها دابا مزيان. بالنسبه للناس اللي كيبغيو بلوس دو ديتاي، الكبده حكيتها بحال هاد الحكاكه. دونك غادي تاخذوا اللي كيكونوا فيها هادو كبارين وتحكوا فيها الكبده عادي. هادوك الجوج اللي كنت خليت في الاول، جوج ديال لي مورسو اللي خليت بيان سور كيف ما قلت لكم على حساب شحال نتوما بغيتو. دابا غادي نجي نحط هاد الكبده نحطها فوق من الدجاج. دونك غادي تحطوها بهذه الطريقه حتى يتغطى لكم الدجاج على كاع لي مورسو ديال الدجاج. ما قلتش لكم في الاول الدجاجه ما كناخذوش كامله، دونك كنقطعوها بحال كيف ما فاش كنا درنا في هذيك الوصفه ديال الدجاج في الفرن. بيان سور غادي نحطو عليه بحال هكا. من بعد ما درت هذيك لاصوص اللي بالكبده على كاع لي مورسو ديال الدجاج اللي عندنا، غادي ناخذ هذاك لو ريست ديال الدجاج ديال بلوطو الكبده اللي كنت خليت في الاول، وغادي نديرو على الدجاج كامل. دونك كنبقاو نديروه على هذوك لي مورسو اللي عندنا. اي بيان سور دابا غادي نخشيوه في الفران. اون فوا يطيب غادي نوريكم الطبق النهائي. من بعد ما طاب لينا الدجاج في الفران كيف ما كتشوفوا كيجي فريمون محمر ولاصوص خاطره وزوينه، والكبده كتجي كيف ما كتشوفوا في هذا المنظر زوين. انا بيان سور طيبته غير في الفوق، غير شويه في الفوق وعاود هبطته لتحت حيت هو ديجا طايب، دونك كنبغيو غير يتحمر من الفوق. دونك كديروه شويه في الاول في الفوق غير شويه وتعاودوا تهبطوه في التحت حتى يتحمر. بيان سور زوقته باللوز والبيض، داكشي كيبقى اختياري، فوزيت ليبر. الى عجبكم الفيديو خليو لي لايك، الى جربتوه قولوا لي في لي كومونتير، و الى كنتي اول مره غتشوفي ماشين بليز سبسكرايب. بيزو مي شيري.